حبايبي نتمنى الجميع يكون بخير على خير. نتوما كتشاهدوا ان شاء الله يا ربي هذا الفيديو وما نقصكم حتى شي خير. هنايا غنوجد معكم واحد الحوته معمره بكامبا وكراميل اللي كتشوفوا كتجي غزاله. هنا اول حاجة خديت مقلة، حكيت la sauce، حكيت طوماطيش، ضفت الربيع، الثومه، الابزار، الكيمون طبعا وبابريكا. المهم على حسب الكمية اللي بغيتو نتوما، واحد الكمية معينة خديتها هنايا. المهم واحدة 4 ديال الطوماطيش والزيت طبعا، زيت العود، زيت بيضاء، كيبقى داكشي اختيار ديالكم صافي. وهنايا نزيد الملح حسب الذوق، mélanger كلشي ونعملو فوق بوطه يطيب la sauce tomate. عطلق واحد البنه غزاله. هنا كنزيد له واحد مغرفه ديال la sauce tomate ديال المهم عايشه ولا ديليسيا، كيبقى اختيار ديالكم صافي. وهنا غندوز نوجد معكم تشرموله د الحوت. هنايا خديت واحد الكمية ديال الربيع، هنايا عندي قزبر ومعدنوس طبعا والثومه، هنا واحد جوج ديال ضامتي ديال الحوت، هنا نص ديال الكاس ديال الحامض لان ضروري خصنا الحامض، وهنايا كنزيد واحد نص كاس ديال زيت دو العود، زيت الزيتون طبعا صافي. وهنايا ندوز نعمل العطريه. هنايا عملت الكيمون، نعمل الابزار، بابريكا، نعمل كلشي في ال hachoir طبعا، ما نساوش الهريسه صافي. وهنايا كنعمل كلشي في ال hachoir وكنهاشيه. المهم الابزار هنايا غنزيد ملح حسب الذوق، كيبقى حسب الذوق، تعملوش ملح بزاف لان غنعملو الهريسه، حتى الهريسه مالحة صافي. وهنايا كنطحن كلشي في ال hachoir، وهانتوما كيف ما كتشوفوا هذه هي la sauce، هذه هي التشرموله اللي طلعت بنينه، طلعت كتحمق نتوما كيف ما كتشوفوا صافي. هنايا هانتوما كيف ما كتشوفوا وجدتها ونزلتها على جنب. هنايا سلقت vermicelle صافي. هنايا من بعد ما سلقتها غندوز نقطعها بواحد المقص صافي. هانتوما كيف ما كتشوفوا غندوز نقطعها من بعد ما قطرت صافي. هنايا غناخذ واحد القصيعه اللي غنضيع فيها vermicelle من بعد ما قطعتها، ونضيف لها الليمون طبعا، ليمون مقطع طريفات ديتوين، ليمون مرقد صافي. نضيف لها الشامبينيون بعد ما قطعته وغسلته طبعا من الماء ديالو، عملته يقطر، وضفت الزيتون، وهنايا عملت الكامبا. وهنا بالنسبة للكراميل عملت شوية د الماء يتسلق طبعا. مولاين جيت كلشي تميلونجا مع بعضيتو. غنعمر الحوته، هانتوما كيف ما كتشوفوا الحوته نعمرها مزيان صراحة كتجي غزاله. وهنايا غنشدها، هانتوما جات مقاومة على حقها وطريقه. صافي. هنايا من بعد ما غادي نعمرها صافي. هنايا جمعتها بالخيط نتوما كيف ما كتشوفوا. غنعمل هنايا papier cuisson ونلويها نعملها طيب صافي. وهنا كنرجع معكم la sauce tomate من بعد ما طابت، ضفت عليها الكروفيت اللي عفوا الكراميل اللي سلقت والكروفيت، وهذا كيف ما كتشوفوا جات غزاله. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، ما تنساونيش ب like و partage. هذا هو التقديم ديالها، وبسلامه عليكم وبصحه والراحة.